السلام عليكم ورحمة الله. كنتمنى من الله سبحانه وتعالى تكونوا كاملين بكم بخير وعلى خير. كما كتشوفوا اليوم صبحت عليكم واحد mini vlog. صبحنا على واحد كويس ديال القهوة مع الحلوى بلديه ديال الزمن الجميل لا غنى عنها. اليوم دوزوا معايا واحد النهار، كنتمنى يعجبكم. هنا فقنا مع الصباح، طبعا فطرنا، شربنا قهوة ديالنا. اللي عنده الادمان بالقهوة بحالي كيعرفش يدوز النهار بلا قهوة، وضروري غندوزو نعملو واحد التطليله خفيفة ظريفة على الخرفان ديالنا. شادين عليهم في هاد البلاصة حتى كيجيو الغلم في العشية من المرعى، عاد كنخرجوهم عند يماهم. هنايا تبارك الله شوفوا شحال صغيورين. وهنايا لعبت معاهم شوية، شوفوا سبحان الله. هما كيحاولوا يكتشفوا. وهنا لبسنا اللباس ديالنا، عملنا les bottes ديالنا في رجلانا، وغنمشيو لواحد بلاصة فين غنتغداو اليوم بعد ما وجدنا الغدا ديالنا. طبعا المنطقة ديالنا كيلبسوا ديك المنديل ابيض فيه الشرطة حمراء. هنا مشى مع المورد. الصراحة مني كطيح الشتا وكتخضر الارض، كيخضروا الشجر، كتحس بواحد الراحة بواحد الهدوء، صراحة ما كاينش في حاله. والله يرحمنا يا ربي باش الساقط ننفع. طبعا الغدا ديالنا عاملينه في الشواري، حيتاش المسافة بعيدة غنمشيو بعيدة على الدار. كما كتشوفوا مناظر تبارك الله ما شاء الله. وهنايا وصلنا للبلاصه من بعد ما لعبوا الوليدات، تبارك الله ما شاء الله، الخضوره الجو كيحمق. خرجنا بعادين على الدار، دينا معنا الغدا ديالنا، ودابا غنسخنوه في العافية كما كتشوفوا معنا. هنا شعلت العافية مع الشميشه ما كتبانش مزيان. دابا نوجدوا الغدا ديالنا، يعني نسخنوه ماشي نوجدو، حنا وجدناه في الدار. دابا غنشوفوا شنو جبنا معنا الغدا. هنايا عندنا الخبز، وعندي ليمونه على حسب اتاي، جبنا اتاي في الترمو. نتوما كتعرفوا حنا عزاز علينا اتاي، ضروري من اتاي. ودابا شوفوا شنو هنايا، انا نجبد ونرجع نصور. انا جبدت اللي كان عندنا في قفة، عندي الطاجين، عندي الزويت بلديه، شوف تبارك الله الزيت جديدة هذا العام. وعندي هنايا بيصر، نكبوها في الطاجين ونعملوها تسخن فوق العافية. حطيت الطاجين ديالي فوق العافية، وبيصر ديالنا عندي هنايا فيها الحار، فلفله حارة، وعندنا اللفت وكرنب بلدي. بسم الله، تبارك الله ما شاء الله. ملي عيسخن الطاجين غنكبو عليه شوية ديال الزيت بلديه وغنتغدى ان شاء الله. وشوفوا لا منظر ما شاء الله. خليو الغدا ديالنا يسخن. شوفوا على اطلالة، شوفوا على اطلالة ما شاء الله. لا سد الخروفه. وهنا بيصار من بعد ما سخنت مزيان كنزيدو عليها الزيت بلديه. وإلا بغيتي تزيد عليها الكمون، حنا ما زدناش عليها الكمون، عملنا الزيت بلديه. والماكله في الطبيعة، ما كاينه طابله ما كاينه طباصل مع الطاجين والبيصار تبارك الله ما شاء الله. من بعد ما ضربنا البيصار مع راسنا وشبعنا، واحد كويس ديال اتاي، واحد كيكة كتعوض المجاج. وهنايا كينتهي mini vlog ديالي. وإلا عجبكم mini vlog نبقى نعمل لكم ميني فلوكات ان شاء الله. الى اللقاء في فيديو قادم ان شاء الله. مع السلامة.